الشيطان الرجيم. سبحان اللہ ماشاء اللہ. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان اللہ. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله. کیا بات ہے. سبحان اللہ. بارک اللہ فی صوتک. سبحان اللہ. ما سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر ماشاء اللہ ماشاء اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ. سبحان اللہ. ہاں ٹھرے تو ہاں سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا بات ہے. وكان أمر الله قدرا وكان أمر الله قدرا مقدورا. سبحان اللہ ماشاء اللہ. جیتے رہیے. وكان أمر الله قدرا مقدورا. سبحان اللہ. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا
كما لفظ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ سے ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ وكفى بالله حسيبا سبحان اللہ ماشاء اللہ وكفى بالله حسيبا سبحان اللہ ماشاء اللہ سے ماشاء اللہ وكفى بالله حسيبا بہت خوب سبحان اللہ بہت خوب سبحان اللہ سبحان اللہ وكان سبحان اللہ ماشاء اللہ سے ماشاء اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ انشاءاللہ یہ جو بال ہاں سبحان اللہ سبحان اللہ وكفى بالله حسيبا سبحان اللہ سے سبحان اللہ وكفى بالله حسيبا سبحان اللہ سبحان اللہ وكفى بالله حسيبا سبحان اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہاں سبحان اللہ ماشاء اللہ سے ماشاء اللہ سبحان اللہ ہاں سبحان اللہ
ماشاء اللہ ماشاء اللہ وكان الله بكل شيء عليما. سبحان اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ. وكان الله بكل شيء عليما. سبحان اللہ ماشاء اللہ. سبحان اللہ. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم بہت ہوتا ہے صاحب. سبحان اللہ. وكان الله بكل شيء عليما. سبحان اللہ ماشاء اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان اللہ. سبحان اللہ ماشاء اللہ. سبحان اللہ. الرحمن علم القرآن سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. خلق الإنسان علمه البيان. سبحان اللہ ماشاء اللہ. خلق الإنسان علمه سبحان اللہ ماشاء اللہ. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان
بہت خوب سبحان اللہ والأرض وضعها للأنام ما شاء الله سبحان الله سبحان الله والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات والحب ذو العصف والريحان سبحان الله والحب ذو العصف سبحان الله والحب ذو العصف سبحان الله والحب ذو العصف والريحان فبأي ما شاء الله سبحان الله سبحان الله فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله
سبحان الله سبحان اللہ ماشاء الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك سبحان الله ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم سبحان اللہ سبحان الله ألم نشرح لك صدرك ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين ماشاء اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين سبحان اللہ وهذا البلد
صدق رسوله النبي الكريم الأمين. سبحان الله. جزاك اللہ.